السلام عليكم حبايب ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كلشي بخير. اليوم ما جبت لكم شي طبخ ما جبت لكم شي الوصفات تجميليه. اليوم جبت لكم دوان وليداتكم ليكم نتوما، دوان اللي باش تربينا حنايا ومفيد بزاف بزاف للصحه والرواح. المهم خليكم معايا تشوفوا واحد الوصفه غزاله. انا عندي الليتشين غسلته، لتشينا ولا كيقولوا له الناس ديال الداخل الليمون، يمكن الليمون. نبدا لكم بالوصفه الاولى ديال اللتشين. كنجيب اللتشينه، المهم على حسب شحال باغيين. عملت واحد اللتشينه انا باغا عين ولدي الصغير على حسب ضربوا الريح. عملت عملتها في كاسرونه وعملتها الطيب. كطيب مزيان وانتم كتقلبوها باش طيب كامله. ومني كتشوفوا الماء ولا الصفيفار عرفوها صافي بارك عليها. ديك الساعات كتهزوها داك سخونه، كتقطعوها كتعصروها. بعد ما كتعصروها كتزيدوا عليها بحال دابا شحال خرجت لي انا، ماشي شي تصوير واضح سمحوا لي. كنزيد عليها انا مغروفه كبيره ديال الزيت د العود، وعطيتها تبارك الله ما شاء الله نولدي كتجي مزيونه في المضاء. عطيتها نولدي شربه غزاله نروح، وكتزول داك التخامي حاشاكم اللي كيكونوا في الستر العواول. ودابا غندوز معكم الوصفه الثانيه، كتفتح مناخيرات ديال وليدات التيتوين كيكونوا عندهم داك كيكونوش كيقدروا يتنفسوا. بحال دابا انا ولدي كيرضع ما كيكونش مسكن قادر يتنفس. عندي هنا الثوم والليمون والعسل الحره. كنجيب داك الليمون بطبيعه الحال كيكون مغسول، كنعصرو كما كتشوفوا. عصرت غير نص ديال الليمونه صافي. كنخلي داك قول 2 مغارف ديال الليمون خرج لي. غنزيد عليه مغروفه ديال الثوم، يعني قول درز د الثوم كبير. ديك الساعه نزيد مغروفه ديال العسل الحره اولا اكثر اللي بغيتو نتوما على حسب. الليمون الا كان حامض بزاف راه غتعملوا العسل بزاف باش ما يجيش حامض ويبغيو يشربوه الوليدات. صافي كنخلط هادو مع بعضياتهم مزيان. كنخليهم 1 ساعه مكانه 2 ساعات مكانه حتى كتطلق ديك الثومه راه هي انتيبيوتيك، راه مزيانه بزاف الميكروب، كتقتل الميكروبات. صافي كنخليها ملي كنبغي نعطيها لوليداتي اولا لينا حنايا، راه دابا الوقت البرد وديك الساعه كنعطيها له، كنصفيها وكنعطيها له. وشكرا بزاف على المتابعه، وشكرا بزاف، والسلام عليكم حبايب ديالي، نهاركم مبروك.